السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ هانيين؟ صحيحتكم لاباس؟ اموركم على خير؟ مع ما عندكم كلشي لاباس عليكم؟ وليداتكم كي درتو مع الصيف؟ كي درتو مع العطله؟ قولوا لي العطلة سالات ودخلنا المدرسه، وانت يلاه جاية انا في فيديو ديال الصيف. ايوا اختكم ولات معكازه، ولا فيا بحال العكز بزاف ديال المونتاج ديال هذا. المهم انا رجعت لكم بالجديد، واخا هذا الفيديو قديم ديال الصيف كيف ما كتعرفوا. المهم مشينا لسيدي رحال وكان الصيف زوين في سيدي رحال صراحه، ما سخيناش بالعطله. وحنا دابا عاوتاني رجعنا للمدرسه، رجعنا للروتينات ديال المدرسة والوليدات، والله ينجحهم يا ربي، واللي كيتمنى شي حاجة الله يعطيها ليه، واللي مريض كيف ما ديما الله يشافيه، واللي عنده صحيحته الله يعطيه صحيحته يا ربي ويعطيه ما كيتمنى يا ربي. وشكرا لكم بزاف بزاف على التعاليق ديالكم والناس اللي كيسولوا فيا في الواتساب، شكرا لكم بزاف بزاف بزاف. المهم هذا غير الطريق ديال سيدي رحال، كلشي كيعرفها، الناس اللي كيمشيو سيدي رحال كيعرفوها، الناس اللي ما كيمشيوش هانتوما كتعرفوا عليها. هذا الجبل اللي كيكون في الدخلة ديال سيدي رحال، هنا انا غير كنشوف هذا الجبل هذا كنقول لهم صافي انا قربنا نوصلوا. والله لا اجواء زوينة في سيدي رحال. كان هاد العام ما كانش الموسم ديال سيدي رحال، هاد العام ما كانش، كان المعريض، البحر ديالو زوين، فيه زعما فيه ال maître nageur، يعني كيكون الحراسة فيه، كتعومي وانت مأمنه على ولادك، يعني خايفاش عليهم، واخا كاع ما كتبقايش حاضياهم راه كاين اللي حاضيهم زعما، والله اللي حاضي كلشي الحمد لله. جو زوين في سيدي رحال صراحه، جو فن، ودوزت عطله اللي هي زوينة ما تمنيتها لكل وحده فيكم. وشكرا لكم بزاف. عرفتوا البنات والله القسم، عرفتي شحال هادي ما دويت في فيديوهات، جاني دابا في شي شكل انني ندوي في الفيديو هكا ونمونطي فيه، جاني داكشي بحال يلا اول مرة درت القناه، مع ان القناة راه تبارك الله قديمة وقديمة بمواليها تبارك الله، والحمد لله على كل حال. هنايا كاينين صحاب الطين عندهم داكشي زوين واثمنه مناسبه. وهنايا حنا قربنا، كاين هنايا واحد المسجد يلا حل جديد، كاينه اقامه جديدة بالمسجد ديالها، غادي نوصلوا لها ان شاء الله وتشوفوها، وصافي كنكونوا وصلنا للدار ان شاء الله. وغادي تبدا عندنا العطله. عرفتوا البنات واحد الحاجة اللي انايا ما عرفتش واش كاع الناس بحالي، هانتوما ها هو المسجد اللي قلت لكم، هنايا اقامه جديدة، هذه اقامه اللي هي ماشي سكن اقتصادي، سكن متوسط، بالمسجد ديالهم، حمام وداك الشيء كلشي تمايا، يعني السكن اللي هو لائق. هنايا كاروسه كيف ما كتشوفوا، داك الكاروسات ديال الكارو كيكونوا غاديين المعرض، كيديروا البلاصة 2 دراهم كديو. ما عرفتش البنات غير وصلنا جانا الجوع ما لقيناش طاجين، درت لهم غير هاد المقيله هادي، درتها على شكل طاجين وغطيتها، ما لقيتش باش نغطيها، غطيتها حتى هي بكاسرونه. المهم ديبانيت وجا داك الطاجين على مزيناتو بنين بزاف. هانتوما كيفاش درت ليها في التالي، درت لها هكايا ونقصت عليها العافية المهل هكا وخليتها حتى طابت، وجا داكشي زويون بالقريعه وشوية ديال البطاطا حلوة وبطاطا عادية والدجاج هنايا اللي شحرتو تتحمر. المهم جا هذاك الغديوه اللي هي زوينة صراحة البنات. وهنايا مشينا من بعد ما تغدينا مشينا للبحر، ديت الوليدات هكايا البحر، داروا لي قالوا لي السلام عليكم. صافي نديتهم بيضين وجبتهم كحلين البنات، جبتهم كحلين لحد الان هما دخلوا المدرسة وباقيين كحلين، ما عرفتش مالهم، مبرونزين بزاف ماشي شوية بزاف بزاف. حتى انا نقولش لكم كحاليس ديال بصح. ايوا الحمد لله على كل حال، الحمد لله دازت العطلة بخير والحمد لله على كل حال. كيف ما قلت لكم غير كنوصل سيدي رحال كنبدا الماكلة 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 الماكلة، ما عرفتش انا واش كنمشيو نصيفوا ولا كنمشيو ناكلو، ما عرفتش واش كاع الناس ملي كيخرجوا من ديورهم كتفتح لهم الشهية بحالنا ولا غير انا وولادي. المهم الماكلة ال goûter خاصنا كل حاجة بحاجتها. هنا كنخلط واحد شوية ديال الكيكه درتها هنا بالشوكولاط، كيف ما كتشوفوا راه الصيف هذا وهذا راه دار ديال العطلة، كلشي كنديبانيو به، نخلط فرشيطه نخلط بسميتو. هنا درت بطبوط معمر، عمرته هكايا ودرت هنا جوج مقلات يلاه سربكت هذاك البطبوط تبارك الله وصل على النبي، راه كانت واحد الكمية اللي كثيرة وما درتهمش هما بطبوطات كبارين، درتهم بطبوطات متوسطين. درت جوج مقلات هكايا باش دغيا دغيا ساليتهم ما تعطلتش فيهم، لانني عجنتو وصيبت العمارة ومشينا تتبحرنا عاد باش طلعت للدار. عمرت البطبوط وبديت كنكرص وكنطيب. خليتها ارتاحت، وانا من هانيت مشيت تبحرت وخليتهم في البحر. وطلعت للدار كيف ما قلت لكم، قرصت عمرت البطبوط، لقيت موجود كل شيء، عمرت البطبوط وطيبته، وعاد باش طيبت لهم اتاي وهبطت لهم البحر. فحنايا ولفنا ديك الماكلة ديال اننا ناكلو في البحر، كتفتح لينا الشهية في البحر صراحة، كتفتح لينا الشهية وكنزادو حتى في الوزن، كنجيو مبطبطين. المهم خليكم مع الفيديو نشوفوا شنو كاين عاوتاني. صافي بعد ما كلاو هنا بدا كيتغرب بالشمس، داو الكاسكروط وكلشي، بقينا شي شوية غير كيظلم الحال كنطلعوا بحالاتنا. الغد لين فطرنا في البحر، طيبت لهم الفطور ديالهم في البحر، كنطيبوا الفطور في البحر صراحة، كنهبط معايا البوطه، نهبط معايا مجمر، المهم كلشي مع البحر قريب قديم مع البحر قريب، كلشي كنديروه في البحر. هبطنا هنا الشوايه، اللي ما كلاش الشوايه في البحر ما دار حتى شي حاجة. درنا الشوايه، درنا كفته، نتوما موالين الخير، تبارك الله حنا عائلة كبيرة. درنا كناكلو تما زعما داكشي، كيجي زويون الحوت في البحر. واو عرفتو دابا انا كنتفرج في الفيديو نقولش لكم تشهيته. كيجي الحوت زويون في البحر صراحة، الشوايه زوينة، انا كناكلها بزاف في البحر هكايا، واكثر بحال كدا في الدار ما كتقدريش ديريها، انه كتبقى الريحة في الدار هكايا، وكتبقى المدة ماشي غير كتشوي وصافي كتمشي هذيك الريحة، كتبقى شاده لك، ما عادش شاده لك في الحوايج، شاده لك في كلشي، كتبقى شاده لك. احسن واحد اللي بغى بحال كدايا الغابة اولا في البحر هكايا كيدير الشوايه. وبصحتكم وسمحوا لي الا شهيتكم. صافي بعد ما غادي نشويو هكا، المهم حنا ما عرفناش واش مشينا نصيفو ولا مشينا ناكلو. كيقولوا لي راجلي ما عرفتش واش جيتو باش تصيفو ولا جينا غير باش ناكلو، ما عرفتش. انا كتشحل لينا الشهية بزاف، ملي دائما كل عام ملي كنمشيو لسيدي رحال كتحل لينا الشهية بواحد الطريقة، سبحان الله سبحان الله. داكشي اللي كتاكلي تما ما كتاكليش في دارك ملي كتكوني في الايام العادية. المهم هنايا شوينا وبدينا، بدات الحاجة كتنقي في الحوت باش هكايا الدراري ياكلو هكا منقي. هنا الحوت كواري نيت السرديل هكايا بشوية ديال الشحمه وشوية البصله وشوية القامة والربيع وداكشي. درناه هكايا كويرات هكايا ودينا كنديرو في سميتو الشوايه باش نشويوه. وصافي هنايا الوليدات راهما كيقوموا، حنايا كنطيبوا لهم في الغدا بعد ما كلاو هكايا عاوتاني هبطنا كاملين عمنا. ايوا صافي هادشي اللي كاين. المهم حنا حاضرين غير الماكلة والعومان، الماكلة والعومان. الفيديو الجاي ان شاء الله غادي نديكم معايا لسيدي رحال وتشوف نديكم معايا la côte وتشوفوا المعرض وتشوفوا الاثمنه ديال الكرا بالنسبة لهكايا الناس اللي باغيين يمشيو يكريو في سيدي رحال، الاثمنه اللي هي مناسبة صراحة، والاثمنه اللي كتكون ماشي كل شهر، بحال دابا شهر 7 ماشي هو الثمن ديال شهر 8، فهمتوني؟ ايوا الغد لين عاوتاني توحموا عليا وقالوا لي بغينا رفيسه، عاوتاني صايبنا لويساتي هكايا طيبوا هما داك المسمن، وانايا صايبت la sauce هكايا تبارك الله وصل على النبي، راه برمه ديال البلول ومازال ما قدنيش، يعني جاني الحد في القد، ماشي ما قدنيش، جاني الحد في القد برمه تبارك الله ديال البلول. وهنايا درت هذاك البصله معسله مع شوية ديال الزبيب، انا كنبغي هكايا هاد البصله معسله كنبغيها اكثر في كسكسو في الرفيسه، كتعجبني بزاف في الرفيسه. انا كنطيب في الرفيسه وكنطيب au même temps في هذاك الحريره، كنديرها نطيبها ان شاء الله، ونهبط عاوتاني للبحر نحطيهم نتغداو ونطلع ندورها ان شاء الله في البحر، ما غاديش ندورها في الدار. نزيد لها داك الدقيق والشعريه وسميتو، انا ما كنديرش فيها مطيشه الحك لانني كندير فيها morceau ديال الباربه هكايا. كيف ما كتشوفوا التسقيه ديالتي هي هذه، غير درت الطبسيل ودرت قصريه الكبار وطبسيل الوليدات الصغار كنعزل لهم بوحدهم. كندير هكايا البلول في التحت في القاع، وعاد باش كندير النص ديال الكمية ديال المسمن هكايا باش كتجيني حتى ما كيجيكش هكايا المسمن فيه البلول غير من الفوق والتحتاني، ملي كتوصلي للتحتاني كتلقايها ناشفة، ما كيبغيوش ياكلوها، ما كتبغيش تاكل وكتتي براسك ما كتقدريش تاكليها لانه كيكون داك المسمن ناشف ما كتقديش تاكلي. هذا كندير انا شوية البلول في القصريه، وعاد باش كندير النص كنقسم المسمن ديالي على جوج، كندير النص الكمية الاولانية كنديرها هكايا، وعاد باش عاوتاني كنبلل. هانتوما غادي تشوفوا كلشي في الفيديو. صافي كنبلل النص الاولاني، على باش عاوتاني كنزيد النص الثاني ونبلل فوق منه. هذه هي الطريقة اللي كندير، وكيجيني هذاك الشيء الحمد لله، كيجيني هذاك الشيء شارب البلول ديالو، كتجينيش ناشفة كما كنقولوا، كتجي مسقيه على حقها وطريقه. المهم حنا مشينا باش ناكلو، مشينا باش ناكلو، مشيناش باش نتبحروا. سبحان الله. خليو لي في التعاليق ديالكم، قولوا لي واش نتوما ملي كتصيفوا كتمشيو شي بلاصة في الصيف هكايا، كتخرجوا على داركم، واش نتوما كتبقاو غير تاكلوا كيجيكم الجوع بواحد الطريقة، يعني كتولي خاصك الفطور، خاصك الغداء، خاصك ال goûter، خاصك العشاء، يعني كتبداي غير تتشهي وكتاكلي كتاكلي. عكس في الدار، انا في الدار صراحة ما يعني الا درت ال goûter ما كنتعشاش، ولا ما درتش ال goûter كنتعشى، يعني ما كاينش كاع الوجبات كندوزهم. المهم هنا درت العدس، سميتو هذه رفيسه، اهم حاجة فيها هو داك العدس والبصله. الا ما بقاوش داك العدس والبصله وبقات غير المسمن، عولي على المسمن غادي يبقى لك هكايا في سميتو في القصريه وما غاديش يتكال. درت هنا الفصوص ديال الثومه، كتعجبني رفيسه بالثومه. ايوا الصافي الدجاج هنايا اللي قسم الله هو هذا. الحمد لله على كل حال، اللهم ادمها نعمه ويحفظها من الزوال يا ربي. ايوا صافي حطيت هنايا الثومه وغادي نزوقها حتى هي، ندير لهم رفيسه بريستيج. عندي لهم شوية ديال البيض، انا قلبت في سيدك حال على داك البيض السمان، تشهيتو في الرفيسه، ولكن ما لقيتوش. سيدك حال كامل درتو ما لقيتش هذاك البيض ديال السمان، قالوا لي خاصك تمشي بيم وبيم بعيدة. صافي هنايا ها هو يا سميتو القصريه ديالتنا مشات للبحر كيف تشوفوا، la planche تحت منها كتعوم حتى هيايا. ايوا هنا الوليدات كياكلوا بوحدهم، وهنايا الكبار كياكلوا بوحدهم، باش كيبقى ما كنبقاوش مبرزطين معاهم وما كنخليهم يديروا اللي بغاو، وحنايا كناكلوا براحتنا. صافي هنايا بعد ما تغدينا جلسوا استراحوا، عاوتاني هبطوا للبحر. هنا كيف ما كتشوفوا البحر مجموع، ما كيكونش كيكون maître nageur عارف الناس، وسبحان الله كتكون الناس اللي شتيهم اليوم تشوفيهم غدا، يعني نفس الناس كتشوفيهم بزاف. هنايا الطريق ديال la côte، هنايا الفيديو الجاي ان شاء الله غادي ندير لكم هذا، غنوريكم ان شاء الله الطريق ديال la côte، سميتو المعريض، ونقول لكم الاثمنه ديال الكرا ديال الفيلات، ديال الفيلات الكبار اللي بلا piscine، وديال هكايا بارتمات. هادو هما هادو البارتمات هادو. وحتى لهنا كيكون سالا الفيديو ديالنا، وشكرا لكم على المتابعة، وما تنساونيش البنات les likes، وشكرا لكم بزاف بزاف، والى الملتقى في فيديو جديد. بسلامه.